مرحبا بكم azul fellawen، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، وان شاء الله تلقاكم la vidéo تاع اليوم كامل بخير وبصحه جيدة. Azul fellawen، مرحبا يسونا la chaîne، مرحبا سويد انا ديستيدن، مرحبا سويد لان يدي تزورا ودينا عطاكم صحة سيس وني تالي سيس وني صافونسا ثان ميرتنون. La vidéo بوساكينيا وندينا la vidéo jamais jamais خدمة سيدي يدوان، jamais بارطاجات ام les vidéos تام قمم ديدي اتوالي موكو شرا خدمة اتوالي موك داونت. La vidéo كام كانت تكون اويتسوي مالكان جميد like اكدو commentaire et دي تونكوراجين. المهم خياتي كما قلت لكم، المهم حبيباتي كما قلت لكم، قعدوا مع هذا الفيديو، راح تشوفوا فيديو بزاف بزاف جديد، شغل jamais درت كيما هادو الفيديوهات. صافي قعدوا، ما تنسونيش برك ديروا لي like وتانيك ال commentaire اللي راح يشجعني. اما لا قعدوا معايا. شعرها على خاطر كاين بزاف سخانه، ما نكذبش عليكم، malgré رانا في شغل début septembre، mais بصح كاين سخانه، ما نكذبش عليكم، ماشي كيما الاعوام اللي فاتت. شغل كي يلحق سبتمبر normal نروحوا l'école normal، كاين برودة سيدي، même القش تاعنا الجديد نشريوه هكا شغل manches، شغل عندهم les manches، فهمتوا كيفاش؟ L'essentiel de toute façon اللي دخل، على خاطر انا بنت اختي راهي دخلت la crèche، هي اول مرة تدخل يعني la crèche، باركوا لها. ان شاء الله راح ربي يوفقها، ان شاء الله راح تنجح في كامل الدراسة تاعها ان شاء الله يا ربي، وفي كامل المستويات، سواء المستوى سواء ال primaire، ال CEM، lycée، la fac، ان شاء الله يا ربي، وربي يوفق كامل التلاميذ. اساكياتي حدايا نروح دار تيزي وزو كنا نقضوا الحانوت بولتما ما وندينا غير حانوت بولتما، انا حتى حانوتنا كيف كيف وسعدي ذا سيوا كن اد نقضوك اينوك اتي خصون surtout la rentrée scolaire كيني خلال شغلي تخصون صافي وبجهني الدهكي. Alors كملنا la vidéo كي او ندينا وكان دي دو ساعة ونتينا وكشدو غدا ونت وندينا عندي دوسكات حانوتيس ايوا كنا كي كيزار بلي كويدي قرفنا ما ويد زاني وجماعي طلب زوي ما كودا الى ريجيون يجي كنا اما نتسم بعيد ازمر سننا مكان كي ادسنا غوصه قضون. مرحبا يسون مكل الوقت مكل دقيقة مكل ساعة. مرحبا يسون ارض حانوتيس اتولي ممكن انت شوية غاشد النقطة. الحاجة تمزال تحدي كنت تمد نروح ارتيزي وزود directement برونشا les grossistes خاطر فيغا يعني انا ساكيني ادنوي. ماشي زعما les affaires scolaires شغل les blouses les cartables داونت اينوك يعني شغل نحوجنوك وكاردان مشطح الا et surtout نعاود نروح شغل داد يدس خاطر انت تركزي سوستو فالا جوفان توي لورغاس دو يدس mais puisque سوفان عس يعني الدوي ما كمي تحامر انت دان تحمل روح سيماني خاطر انت تكزان اشو تحوجين وكاردان انت تكزان اشو تحوجين تراون انت تكزان اشو يتخاصنو كي حانوتيس فهمي دمي صافي هناك دين كاي يروحن ايوا كان ادواجو كلي اشو الان. Alors داكيا تحداي تروح déjà ويدو زنيز اشطان كون داخرج اتاوي يغارداني مشطح تروح دانت même تبدو كل chaussettes مكل الصفات مكل les qualités هنا. تفاصون نوض حانوت اكونتي تسينا خلال شوال اكونتي تسينا دعان تمشي نقادوك حانوتيس. المهم خياتي تهضر شي طاحت لي حدا ستارتي وكن اغتفهم داونت وين تفهمنا تقبايليت. كما قلت لكم خياتي هنايا دركا بعد ما لحقنا لتيزي وزو رحنا directement رحنا les grossistes هكا باش نقضيو لي حانوت تاع اختي. قلت لكم كي نقول لكم حانوت تاع اختي صافي هي حانوت تاعنا كيف كيف. الحاجة الاولى قلت لكم راح تقضي صوالح للدراري هكا surtout pour la rentrée scolaire. صافي هكا توجد شوية يعني على خاطر خاصها هكا بعض الصوالح لازم تكملهم للحانوت تاعها. de toute façon نكمل الفيديو راح نوري لكم كامل وين جاية هكا on sait jamais راح تمشوا في هذا الطريق وين جاية الحانوت تاعها راح تجوزوا عندها. اقعدوا مع هذا الفيديو راح تشوفوا كامل تاني كيفاش صقمنا الحانوت تاعها، على خاطر اليوم قلت لكم فيديو يعني جديد، فيديو مختلف ومتميز كامل عن الفيديوهات اللي فاتت. مازال معنا مازال شوية دوك خياتي، انا جبنا شوية القضيان بصح مازال قضيان واحد اخر لازم ندخل لحوانت واحد اخرين. de toute façon كي نلحقوا للحانوت راح نوري لكم تاني كيفاش شرينا كامل. d'accord. ذا نشمد في حدايا الحانوت كيني ذا les grossistes زنوزو ناس ال détail ادنا ويك شوية les accessoires حدايا انت مشطاحي chouchou يعني مساكن les serre-têtes ذا de toute façon خلال شغل ادنا ويا كي انتواني مثوكا بري يشوشيني مشطاحي تطفنو كي اسمعوا سنتو وذاك تطفنو كي مشطاح قم دوك ليدي اتولي موك ارثا قراش نقضى. هنا يا خياتي كيما قلت لكم دخلنا لهذا الحانوت قلت لكم grossiste اللي يبيعوا المساكن les serre-têtes وشنو تاني les chouchous. De toute façon bien sûr يبيعوا ما يبيعوش بال détail، يبيعوا هكا بالجملة. صافي قعدوا راح تشوفوا كامل واش شرينا، on sait jamais راح تعجبكم حاجة وتضربوا الدورة عند حانوتها. شوفوا خياتي de toute façon راح نفيلمي لكم هكا un peu partout هكا باش تشوفوا كامل واش جبنا للحانوت تاعها. Déjà والله العظيم غير توحشتها، حلاتها ça fait 3 ans ولا 4 خدمت فيها، خدمت قريب عامين كل صيف نخدم فيها، والله العظيم غير توحشت الخدمة في الحانوت ما نكذبش عليكم. وتانيك دركا جوزنا ال grossiste هذا اللي يبيع les shampoings اللي يبيع الماكياج، جبنا تانيك شوية شوية هكا من المستلزمات اللي خاصها في الحانوت تاعها، على خاطر قلت لكم شغل راح تجيب واش خاصها ماشي زعما في البداية، على خاطر عندها الحانوت تاعها الله يبارك معمره. صافي راح تزيد واش خاصها، راح تزيد تانيك واش يسحقوا نسا واش فهمتوا كيفاش. Voilà هذا ما كان. ذا انت تحلي فا كنتي دينا في بروتيني اسخدمه ليلى بيوبلكس نخدمه كينا ليلى زمرمت اي ديني في les commentaires ما تبغى مثلا اسين قلت ما كذا غداويه بروتيني بيوبلكس mais الا اي ديني في les commentaires ما صح غتاغمت اكو ما صح غتاغمت كيني اسين غداويه تحانوتيس ايوا كنا تاومت فهمتي دامك. Voilà normalement فهمتي دي les commentaires ناغ ديال ال privé في حدا كتولي مثقلة نرجح قد حانوته كان نساسوك لي انشواجنا ذا كيت قضينا نبعد حصونا تصل شواج ثورا غادي تفتحوا كتولي موكيدنا تا حانوته كي ثورا عندي دوسكي ايوا كنا تزامو كابيبري عند لا حانوته كي اثاها سوليمت حتى déjà كنا تاقلمت. Alors وكي بريت طريحنت او سر وني تونا فرا بزرو كتولي وني تونا فرا بزرو ذا كاري في سيلاغ وني كزنو زينوك يوزا دوكلي ثورا وفريني او سوان دانت اروغني. Voilà اثاه l'école ني ال primaire اثاه صافي l'école ني ال primaire ما تروح مسجيها قال l'école ني ال primaire تكمل ما تفهم تاع تاكيني ما تسام تسترا بزرو يسهر دانت اثاه كساونا كي قلا استواجي اثاه كلشي لا نكلي façon الساعة اتصل شغل voilà السيم تتزرم تورا غاون تشينو كل حسن نشدهم بويو كلي قيمت اكل la vidéo. في ثورا فاكم تسكينا دا تبود كل شوشور إيكواردان تقعد تمشطاح بودا تيجي وزغاس ما ونسن تفصل ولا خصن تشحال شبحان تاثاه ناس اكون تسينا وكنا تولي متوك اشي تقضى ان شاء الله اكون تدي يعجبك واش تقضى دا تدرجم تغورس تولي متوك اتاغم توك ان شاء الله ما يعجبكم وكيني والله تروس ما ونسن تواتي ديك ما يجي طفل كيكينات توك ما ونسن توك لي شوشو ذا انت لي شوي كذا انت شحال شبحن مليح سورتو ويجي كوس عن لي بوطون بود انت ويجي عن مساكن شحال شبحن ويجي ذا انت يتحدى انت مشطح شغل ذي مساكن تطفن مليح شبوف ويجيني خاطر خدمة دي جانكيني سعنا بوبيه شحال يشبح ويجي شغل لاستيكو كلي يتزوراز وكلي فوالا شحال شبحن كل الحصون. المهم هنايا خياتي كيما قلت لكم شرات تانيك شوية façon راهي وجدت كامل la pour la rentrée scolaire. De toute façon جبت هكا شوية شوية قلت لكم راكم تشوفوا في les chouchous هادو تاع البنات الصغار يعني بزاف بزاف شابين. surtout انا يعجبوني هادو ما عجبوني بزاف، شوف بزاف شابين. كاين فيه المساكات voilà تمساكين تمشطح، وكاين تانيك فيه لاستيك. على بالي درك اللي عندها بنت راح يعجبها بزاف هاد الشيء. وتاني كلي ما عندهاش بنت ربي يعطي لكم كامل. على بالي بلي راح كيفاش يقولوا راح تسخفوا عليهم voilà هكا. ذاكي ثورة غادي حدايا كتولي مسميت نبض الحانوت وبلي يجي فلانة غتنقادو كليا نسقمو كرسي عاني دنبوي يعني غنكتبو كسوما سنا كاس لي زيتيكات يوت بياس إلا قاس نكتب فاس نخدم تيكات إوا كين أوس طارق دارا إوا كلون طارق على غانت. أنا يا خياتي كيما قلت لكم كي لحقنا للحانوت لازم علينا نسقمو كامل الصوالح على خاطر لازم شغل ال client كي يدخل ولا la cliente كي تدخل لازم يلقى كلشي مصقم هكا باش même هو راح تعجبو هذيك الحاجة. وثاني كمان لازم يلقى السومه لازم l'étiquette لازم يلقاها من الفوق مع السومه تاعها. ودرك هنايا كما قلت لكم même ثاني جبنا les blouses la couleur تاعهم rose، جبنا ثاني même تاع الدراري les bleus، وجبنا ثاني le blanc. Voilà تفصلوا قعدوا مع هذا الفيديو راح تشوفوا كامل واش شرينا، وراح تشوفوا تاني كمام هذا الحانوت هكا كاملا. التواني توكتي حدايا الحانوت كدا عن تفسيكلت امشي تفوق غونغارو امشي تنقادو كلي قام داكو la vidéo وتسوي جميد like اكو commentaire et d'encourager. كما قلت لكم خياتي قعدوا مع هذا الفيديو ما تنسونيش برك ديروا لي like وتاني ال commentaire اللي راح يشجعني. بالنسبة les blouses كيما راكم تشوفوا كل واحد بالسومه تاعو صافي راح تشوفوا على خاطر كل واحد ب la qualité ايام ال lycée بالك نتاع حدا يوسن ال lycée شكيت ماشي شكيت انا يوم الكونتي كان ما حاجة ما قريت فيها. شوفوا غير التقاشر هادوما شحال شابين، راكم تشوفوا فيهم شابين بزاف بزاف. انايا la vérité عجبوني surtout الالوان تاعهم، شغل هادو هما les couleurs اللي خرجوا هاد اليامات، شغل clair شابين، وثاني كيما la qualité تاعهم ملاح. واش نقول لكم، انايا عجبوني la vérité ما نكذبش عليكم. ها كاين ثاني la couleur هادي façon شابين بزاف bien sûr، ماشي كيما تشوفوها في التليفون تشوفوها directement، شغل يختلفوا هكا شوية، هكا directement شابين بزاف. كيما تشوفوا عندنا les slips bien sûr تاع البنات الصغار، كما راكم تشوفوا la qualité تاعهم بزاف مليحة، وثاني كمان la couleur كاين بزاف les couleurs شابين ها تاع البنات الصغار. كما قلت لكم خياتي bien sûr هادو شغل la taille تاعهم هكا شغل تاع البنات الصغار، mais شغل كبار شوية عندهم la taille يعني وفاين دوكا كي حدا كيديروا هاد الناس لا تبان تمشطح la qualité كذا، لا تمشطح كذا la qualité اش كي تبان تيا ساعات la qualité اش كيت يعني شبهن لا تبان تكيجي انت خلا les couleurs خلا قلان. اتاهو كل la couleur حمد تيجي كل la couleur حمد les couleurs شغل ستافوين ولا ما دواجين ما تقولين ستافوين ولا انتي façon لان خلا يعني خلا لانت l'âge خلا قلان l'âge mais هو لا لانت les couleurs mais هو لا قاشر ثاني جبنا كيما هادو كيما راكم تشوفوا، راح نحلو وتشوفوه يعني كيفاش دايرين من الداخل. هادو ما تاع البنات و manteau تاع الرجال، انايا نلبس كيما هادو ما. وكاينه ثاني الصفة هذه، كاينه ثاني الجور كيما هذا شغل Gucci، la marque Gucci. كيف انايا نحب كيما هادو، نحبهم بزاف بزاف. كاين noir وكاين ال gris وكاين ثاني ال blanc. وكاين ال noir. شرينا تاع تانيك les chaussettes هذوما تاع les bébés، voilà كما تشوفوا شغل تاع الصغار تاع الدراري الصغار. تانيك عندنا تانيك السراول نسعى حبيبه انتي سروده شحال شبحن يعني ارخصن داونت même داونت شنو même انتي l'âge c'est 12 سنة غدا وكسر. المهم كما قلت لكم عندنا تانيك السراول السمة تاعهم مليحة وتانيك la qualité تاعهم مليحة، وكاين l'âge من 12 سنة حتى 6 سنين، حتى سنين ولا 4 سنين. de toute façon راح تلقاهم كامل، donc راح نحلهم وتشوفوهم كيفاش دايرين بزاف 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 شادين. voilà هذا هو السروال، راكم تشوفوا فيه راكم تشوفوا فيه شحال شباب. Même la couleur تاعو شابه BTS، و les traits هادو شابين بزاف، شبحنا فيه مليح. ال rose شحال يشبح مليح. واكي ثورا تفاصل لان خلال les couleurs ماشي سوا يوت فراه نتفاهم في الا واكي rose، الا واكي marron، الا لانت brun، الا vert militaire، الا لانت noir. شوف حنا الحاصل مليحة كنت تشينوك شوية شوية، راح نوريكم شوية شوية. façon شابين بزاف، élastiqués بزاف بزاف ملاح، بزاف شابين. كاين تانيك قلت لكم ماشي grenat، هذا violet. grenat هذا تانيك بزاف مليح. تفاصوا على بالي بلي هذا لو كان تشوفوه راح تشريوه على بالي. المهم دروك هنايا خياتي لحقنا تاني les shampoings لازم نصقموهم كامل. de façon كي نكملو كامل هاد الحانوت كي نصقموها كي نطفوها كامل راح نوريلكم كيفاش ولات ولا كيفاش هي. voilà هنايا في الاخير هذه هي الحانوت تاعتي. راح نوريها لكم هكا كاملا باش تشوفوها وباش تشوفوا كامل واش عندها. راح تشوفوا à peu près واش كاين. توني توكاتي حدايا شي لا نكلي ان شاء الله هاد الدرزم تاع الغرس اتقدم تاع غرس اقضي ايثنا كنت تراجو. voilà من les prix حدايا les prix ناع كنت raisonnables. خير la ville évidemment. voilà لان حصون لان كلشي هي شا كنت دينا نبض ثقة la vidéo ان شاء الله وتسيم تراجم تيد ال like de commentaire تفاصون لان تمام les jouets ثيني خدمة l'anniversaire ميس نغي لي سدست تاوي les cadeaux ياكيني لان les jouets لان شواج زعما كي ثنتهضو ذاك cadeau فهمتي دامي انتهضو. المهم اخياتي كما قلت لكم الى هنا لحقنا la fin تاع la vidéo. bye bye، مع السلامة.